سمع الله لمن حمده. بسم الله نور على نور، والحمد لله الذي خلق النور، وكلم موسى على جبل الطور، وخلق الظلمات والنور. الحمد لله الذي رفع علم الحق فأعلاه، وأزهق الباطل فنحاه، وخلق الإنسان فسواه، وهيأ طعامه وسقياه، وشق سمعه وبصره ثم هداه. الحمد لله الذي ذلل بالموت رقاب الجبابرة، وأنهى بالموت آمال القياصرة، فنقلهم بالموت من سعة القصور إلى ضيق القبور، ومن ضياء البهود إلى ظلمة الوحود. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، وارفع مقتك وغضبك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وارفع راية الجهاد والدين، ودمر أعداء الدين. اللهم وأصلح شباب المسلمين. اللهم حبب إليهم الإيمان، وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلنا وأموالنا وأولادنا، ومن الماء البارد على الظمأ. اللهم إنا نسألك عيشة نقية، وميتة سوية، ومردا غير مخذول ولا فاضح. اللهم يا مؤنس كل وحيد،
وعجلت له الأصوات ووجلت له القلوب. اغفر لموتانا وجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وأنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وإلى أعلى جناتك سابقين يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا تحت الجنادل والتراب وحدنا، من لنا يا إلهنا يا رحمن السماوات والأرض ورحيمهما. اللهم ثبتنا عند الموت، اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله. إذا يبس من وشخصت العينان وبردت القدمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا يوم لا ينفع دواء الطبيب ولا بكاء الحبيب ولا دهشة القريب. اللهم ارحمنا يوم لا ينفع دواء الطبيب ولا بكاء الحبيب ولا دهشة القريب. اللهم ارحمنا إذا غسلنا أهلنا وارحمنا إذا كفنونا وعلى الأكتاف حملونا. اللهم ارحمنا يوم لا ينفع دواء الطبيب ولا بكاء الحبيب ولا دهشة القريب. اللهم ارحمنا إذا غسلنا أهلنا وارحمنا إذا كفنونا وعلى الأكتاف حملونا إلى المساجد يصلون علينا ثم إلى القبور فرادى ساروا بنا وفي باطنها أغلقوا علينا بابها إلى منكر ونكير يسألوننا لا منجي عندها سواك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا